on va expliquer le DP5 sur les fils. Ben, tout d'abord, le fil il ressemble comme deux gouttes d'eau à la pile. C'est presque la même chose. Juste la seule différence, elle est l'élément lorsqu'on va donc défiler, on va supprimer un élément de la file, on va faire sortir plutôt un élément de la file, on va sortir le dernier élément. On va sortir le premier élément. L'algorithme هنا FIFO في البيل هو LIFO. donc اخر élément يدخل في البيل اخر élément يدخل للبيل هو اول élément يخرج. par contre في البيل donc اول élément دخل هو اول élément باش يخرج. Mais بالنسبة للفيل donc c'est une تشبه ياسر les listes chaînées. donc ce sont des cases liées ببعضهم par des adresses. ديما في السويفون باش نلقاو l'adresse نتاع la case suivante واخر élément باش يكون nul. donc شنو عندنا زايد لهنا اللي on va sauvegarder l'adresse نتاع الكاز الأولى والadresse نتاع الكاز الأخرانية. donc pour faciliter l'accès للفيل مثلا lorsqu'on va ajouter un nouveau élément في وسط الفيل donc عندي l'adresse تاع الكاز الأخرانية نجم نربط facilement et lorsque je vais défiler lorsque je vais faire sortir un élément من الفيل qui يبدا عندي l'adresse تاع الكاز الأولى donc c'est très facile de le faire sortir من الفيل. ben, on passe les codes. donc لهنا déclaration classique simple. لهنا بالنسبة للسيلول عندنا متكونة من حاجتين الفالور نتاع السيلول و un pointeur vers l'élément suivant اللي هو سميناه suivant. ensuite je vais définir donc الفيل نتاعنا باش نلقاو فيها deux pointeurs واحد على التيت وواحد على الكو. ensuite عندنا la fonction initialisée plutôt la procédure initialisée fil نعطيوها الفيل وهي elle va l'initialiser. donc شنو باش تحط فيها باش تحط في التيت نول في الكو نول. هذه باش نعيطوا لها مره بركه في البروغرام وقت اللي lorsqu'on va déclarer une file on doit donc l'initialiser. ما باش نديكلاريوها من الاول باش تكون فارغه الفيل كيفاش تبدا فارغه donc التيت لازمها تاخذ نول والكو تاخذ نول. بيان سور لهنا جوست ان تي رابيل عديناها بار ادريس علاش خاطر الفيل باش تتبدل الكونتوني نتاعها يتبدل دونك تتعدى بار ادريس. لهنا بار اكزومبل عندنا الفيل باش نتستيوها اسكي لي فيد ولا دونك عديناه بار فالور على خاطر الفيل مش باش تتبدل جوست باش نتستيوها دونك تعديت بار فالور. باهي بالنسبه للفيل فيد اش تعمل تعطيني دونك ترجع elle va faire donc renvoyer un اذا كان la file elle est nulle معناها فارغه la file elle est vide plutôt فارغه دونك سينو باش ترجع لنا زيرو وقت اللي تبدا الفيل elle est non vide. دونك لهنا باش نتستيو على شنو على الفالور نتاع التيت والفالور نتاع الكو اذا كان الزوز نول راهي فيد سينو ماهيش فيد. باهي باش تعديو تو الفونكسيون enfilée. الفونكسيون enfilée هي باش تزيد ان élément elle va ajouter un élément dans la queue de la file في اخر الفيل. دونك شنو باش نستحقو لهنا باش نستحقو الاكس هو الاليمون اللي باش نزيدوه في الفيل والفيل نتاعنا. donc je commence par allouer de l'espace mémoire للكاز اللي باش نزيدها. donc باش نستعملو كالعادة الفونكسيون malloc pour allouer de la mémoire. قداش الميموار que je vais allouer هي c'est la taille بتاع une cellule donc size of struct cellule. donc هذا malloc elle va allouer de la mémoire معناها باش تريزيرفي لي ميموار قد تايم تاع سيلول. والmalloc شنو ترجع ان بوينتور اللي باش نحطو في وسط الفاريابل نوف. دونك النوف نتاعي فيها لادريس نتاع ليسباس كو جي الوي. هذه دونك كلاسيك تعرفوها. باهي عندي دونك ليسباس ميموار نتاعنا اللي هو ريبريزونتي بار نوف. شنو باش نحطو في وسطو باش نحطو في البارتي فالور باش نحطو فيه الاكس وفي السويفون نتاعو باش نحطو نول بويسك هو سي لو dernier élément. donc هو يعني اول اخر واحد دخل للفيل دونك كيما حكينا عليه قبيله اخر élément شنو هو السويفون نتاعو باش يكون نول. دونك تو باش نتستيو على الفيل اذا كان لا فيل الي فيد
si la file elle est vide. شو معناها vide؟ معناها l'élément اللي زدناه هذا nouveau هو donc أول معناها c'est le premier élément اللي باش يدخل للفيل. donc شنو تولي تاخد تيت تاخد nouveau والكو تاخد nouveau. donc tête de la file هو le nouvel élément والكو de la file هو le nouvel élément خاطر c'est le seul élément de la file. sinon معناها la tête plutôt la file n'est pas vide. donc معناها فيها plusieurs éléments. شنو باش يصير لهنا؟ نرجع لك الشيما. par exemple إذا كان نحب نزيد un nouvel élément. donc آخر élément اللي هو représenté par que شنو باش ياخو suivant نتاعو باش ياخو النوف هكا ولا. donc نجيو لهنا هيا f فلاش كو معناها آخر élément فلاش suivant معناها شنو باش ياخو النوف باش نربطو بالعدد الجديد اللي بلوتو الكازة الجديدة اللي صنعتها. دونك آخر إليمون نربطو بالكازة الجديدة اللي صنعتها. وشنو يتبدل في الفيل؟ دونك الكو الجديدة تولي هي لو نوفيل إليمون بويسك العدد لا نوفيل كاز هي باش تولي لا كو دو لا ليست. دونك اف فلاش كو إيكال نوف. في الآخر بكل الفونكسيون نتاعي اللي هي انفيلي شنو ترجع لنا؟ ترجع لنا la liste après modification. donc la nouvelle liste اللي هي ال f ترجعها donc comme valeur de retour. توا باش نشوفو donc la fonction défilée. fonction défilée هي عكس l'enfilé. donc elle va supprimer la tête de la file. donc تجي la tête de la file كيما لهنا elle va le supprimer. donc بالنسبة للفونكسيون ديفيلي باش نستحقوا لهنا une variable اسمها nombre de fil. هذه شنو باش تصلح الفاريابل هذيا؟ elle va servir pour récupérer la tête de la file باش نحطوا فيها الفالور نتاع التيت. مثلا كي تبدا التيت فيها التيت de la file فيها 1 donc باش نحطوا ال 1 هذيك نسوفغارديوه في النومبر دو فيل باش من بعد خاطر هي الفونكسيون ديفيلي ترجع لي العدد اللي سوبريميتو من الفيل. دونك إذا كان لا فيل إلي فيد باش نتستيو الساعة من الأول. إذا كان لا فيل إلي فيد دونك باش نرجعولو ان ميساج rien n'a défilé. sinon باش نعمل بوينتور سميتو élément sub باش نحطو على التيت دو لا ليست. دونك f فلاش تيت. ensuite nombre de fil النومبر اللي باش نسوبريميه donc que je vais défiler شنو ياخو élément sub فلاش valeur. ما انا élément sub شنو خذاه tête de la liste. donc nombre الفالور نتاع tête de la liste هي باش نحطها في النومبر de fil. ensuite f فلاش tête تاخو élément sub فلاش suivant. لازمني انا خاطر لهنا التيت دو لا ليست بويسك انا التيت جو في لو سوبريمي. دونك التيت الجديد اللي هو شنو باش يولي؟ سي ليليمون سويفون. دونك élément sub فلاش suivant. دونك لازمني نقدم التيت جو دوا افونسي لا تيت دو لا فيل. ensuite لهنا لازمني نثبت الساعة خاطر فما ان كا سبيسيفيك اللي هي كي تبدا الفيل فيها ان سول élément. كي يبدا فيها ان سول élément باش نسوبريميه شنو يصير لهنا؟ لازمني وقتها زاد ابار التيت الكو زاد لازمني نبدلها على خاطر كي باش نسوبريمي التيت ما عاد فما حتى élément في الفيل اش يولي الكو لازمو زاد. دونك اف فلاش كو زاد يولي نول. دونك اف فلاش تيت باش تاخو نول اوتوماتيكمون خاطر كي باش تقدم باش يمشي باش تولي نول. والاف فلاش كو زاد لازمني ما ننساهاش لازمني نبدلها نردها نول. في اخر حاجه نعملو شنو فري اليمون سوب. دونك هذه الايف هذه جوست لك الكا سبيسيفيك اللي نتاع كي تبدا الفيل فيها ان سول اليمون. سينو كان الفيل فيها بلوس كان سول اليمون معناها 2 3 5 اليمون الكو ماهيش باش تتبدل. داكوغ الاف فلاش كو باش تتبدل جوست التيت نتاع البيل نتاع الفيل باش تتبدل معناها الفيل التيت تقدم للإليمون سويفون سي تو ما نمسوش الكو دو لا فيل. بار كونتر كي يبدا فيها ان سول إليمون دونك الاف فلاش كو لازمها وقتها اوتوماتيكمون لازمها تولي نول
علاش خاطر ليليمون الموجود اتنحى دونك الكو تولي فيها نول. دونك واخر حاجه نعملوها فري اليمون سوب. شكون الاليمون سوب؟ انا قلنا فيه الاليمون سوب حطينا فيه شكون لادريس نتاع التيت القديم، معناها التيت اللي باش نسوبريميوه. لادريس نتاع التيت سوفغارديناه في الاليمون سوب، قدمنا التيت ونرجعوا له هذا الاليمون سوب نعملوا له فري باش نفسخوه من الميموار. في الاخر بالكل دونك الفالور دو روتور نتاع الفونكسيون ديفيلي هي النومبر ديفيل، معناها العدد اللي سوبريمي، الفالور نتاع الكاس اللي عملنا لها سوبريسيون. باهي دونك باش يقعدونا quelques fonctions très simples كيما الفونكسيون consulter sommet. juste elle va nous donner comme valeur de retour f.tête flèche valeur معناها الفالور نتاع التيت. c'est très simple. fonction affichée donc هذايا pour afficher une file. donc إذا كان الفيل elle est vide donc f flèche f.tête égale nul معناها la file elle est vide نخرجوا من directement من الفونكسيون exit. sinon le while f.tête différent de nul معناها شنو باش نعملو؟ باش نقعدو نافيشيو بالاليمون ونقدمو. دونك printf % d f.tête فلاش فالور باش نافيشيو الفالور نتاع التيت ونقدمو التيت للاليمون سويفون et ainsi de suite حتى نخلطو للنول نافيشيو بالاليمون. دونك قعدنا جوست البروغرام برينسيبال. دونك ها هو البروغرام نتاعنا. شنو عملنا فيه البروغرام برينسيبال؟ جوست اون ا كريي اون فيل اللي فيها عدد من الواحد للخمسة. ensuite قلت له لا تيت دو لا فيل الي 1 عيطنا لك الفونكسيون اللي تعطينا التيت دو لا فيل. ensuite je vais défiler. شو معناه je vais défiler؟ باش supprimer la tête de la file اللي هي ال 1. donc après le défilement de 1 la file devient 2 3 4 5 ونعاود نديفيلي un nouveau nombre اللي هو 2 تيت جديدة والفيل نتاعنا تولي 3 4 5. donc c'est très simple. لهنا باش نديكلاري فيل الفيل نتاعي اللي هي الاف. دونك قلت لكم ديما كي نديكلاريو الفيل لازمني نعمل لها initialisation باش نحطو مثلا فك في التيت الفالور نتاع التيت والكو نحطو فيهم نول. ensuite باش نعيط للفونكسيون انفيلي 5 فوا باش نعبي بها الفيل باش نحط من الاول 1 2 3 4 5 et ainsi de suite. juste لهنا كنا نجمو بيان سور نعملو une boucle for pour simplifier. تحط boucle for تعيط للفونكسيون انفيلي donc l'adresse de f وتعطيها i لهنا. ensuite باش لهنا باش نعيطو للفونكسيون affichage on va afficher la file ومن بعد باش نافيشيو التيت دو لا فيل. دونك هذايا عملناها قبيله هاي دونك لا تيت دو لا فيل اي 1. ensuite شنو باش نعملو؟ باش نقولو ابري لو ديفيلمون دو 1. ال 1 هذه منين باش نجيبوها؟ باش نعيطو الفونكسيون ديفيلي. دونك باش نقولو ابري لو ديفيلمون دو بورسون دي اللي هي الفالور دو روتور نتاع الفونكسيون ديفيلي. وانتي ديفيلي اش تعمل؟ تسوبريمي لك التيت وترجع لك الفالور نتاع التيت. donc après le défilement de قداش تيت نعملو بالكل 1 2 1 شنو نعملو؟ نافيشيو الفيل ومن بعد on va défiler de nouveau الفيل نتاعنا ونافيشيو الفيل une autre fois. c'est tout.